ربي يديم هاللمة علينا وتنعاد بكل خير وبركة، قولوا ان شاء الله. بوجودك حبيبتي. ان شاء الله. هاي الكبة حطيت لها كيلو ونص لحم ونمو بصرة وراسي بصل، بس ما عرفت ملوحتها شلونها زينة؟ عاشت ايدك. كلش طيب، عاشت ايدك يا عاشت ايدك. خاشوقه، اعطيني خاشوقه. اي بالعافية. والتمن غسلته 7 مرات وعليته، بس يعني خبا عجن شلونه؟ كلش زين. لا لا لا، كلش طيب، باعي يتنافى. انتوا لا تستحون، عادي يعني اتقبلوا طول رايكم. بس الشوربة يعني شوي ناقصها ملح. ايه شو اسوي؟ عقلي شو يصير؟ واقفة على رجلي من الصبح لهسه، بعد يجي يسمعني كلمة حلوة يقول يما ايش محتاجة؟ ضلعت وين علي الليل كله ما انام. ترى بس قلت لك الشوربة ناقصها ملح. اسكت يا دبسس، قوم خذ لك راشدي علي صوت على امه. يوم صدقت تحكي مدة نفطر. شبت الصلفة العاق اليهودية. اقول ترى مسختيها انت، لا مدح راضية لا نقد راضية، ايش طابخه ما تقولي لي هي كبه. اتذكر امك الله يرحمها كبتها كانت مثل الكليتشه، 5 محشايات والباقي خفيفي.